اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام ومن توفيته منا توفوا على الإيمان. نبارع ما شكوا. اللهم اجعله لنا فرقا واجعله لنا أجرا وزخرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. نبارع ما شكوا. اللهم اجعلها لنا فرقا واجعلها لنا أجرا وزخرا واجعلها لنا شافعا ومشفعا. والجنود. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونستغفرك. عندكم زين هذا كي غين أدنى حلق مكانه. اللهم ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك عليك عندكم زين هذا كي عين وسط حلقنا. الله ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يمجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك للكفار. أو تسكي سلور فرزي أول خبل مخدك كورنزل فرزي درير لاسنا سانغول كورنزل فرزي درير سر رمي سمسك أول فرزي سلورك خبيد كتو كورنزل فرزي وصل كدري فرزي أول دي بير أخلطو باچول دي بير پستو باچول دريم كون بدل نم دول مانسه کی جلس فرز دیش بدن نو وکها اول بدن صفا دریم کپڑے صفا دریم زی صفا سلورم عورت پټول انسان وخت پی جاندل شپږم مقابله مخول ومنیت کول شپږم ندادي اول تکبیر کول دریم قیام کول دریم قرات کول څلورم رکوع کول پنځم د سجدي کول شپږم فائدہ کول كلمات پنځه فرض دي. اول کلمه پنځه دی ویل فرض دي. دریم کلمه الفاظ کول فرض دي. دریم کلمه معنا قصد پیژندل فرض دي. کلمې دلان د سرم د کلمې دلان د تیرول فرض دي. پنځم بل تر رسول فرض دي. معنى بس لغة اسماء حسنى هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور العفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير العليم البصير الخبير العليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المؤسي بس نور ما بيوي خدي انا بس